يوم ما هتيجي تتجوز هتعمل فرح ولا مش هتعمل فرح؟ طبيعي لازم اعمل فرح عشان افرح نفسي واهلي معايا، ده بس حاجه انت تعرف اساسيه. انك هتدفع لك مثلا مصاريف فرح لوحدها ممكن تخش لك في 300 400 الف جنيه. انا ممكن ما اعملش فرح عشان نفسي، ممكن عشان اهلي هي اللي عايزين يفرحوا بيا. مش هتفرق بقى على المصاريف جديه، يعني ممكن 300 400 500 مش مستاهله يعني، بس اهم حاجه الفرحه، هو ده يوم في العمر. 300 او 400 ده ممكن تفتح بهم مشروع. وانا فاهم اللي هو مبلغ تحج بيه. موضوع الحج والموضوع ده برضه حاجه اساسيه، طالما ربنا كرمك وشغال والحمد لله مستوره طبعا لازم هتحج وتعمل عمره، بس مهما كان دي فرحه العمر. يعني شايف ان اليوم ده لو انت ما صرفتش فيه ده هو يوم انت ممكن تفرح مع اهلك في بيتك، مع العروسه، مع اهل العروسه. انا بصراحه مقتنع بالموضوع ده. في ناس ممكن ما تحبش تقول مثلا 300 400 الف جنيه اشيلهم من الزمن واطلع مثلا ب 20 50 الف جنيه اعمل عمره، وده احسن منها بكتير. لا او تفتح لك بيه مشروع، او تفتح بيهم مشروع. اهم حاجه الفرح، اول حاجه عندي اهم حاجه عشان افرح اهلي وناسي. يعني ممكن اخد 400 الف جنيه وفعلا افتح بيهم مشروع زي ما انت ما بتقول، وهيكون احسن لي اصلا بكتير، بس الفرحه لها طعم تاني. بالنسبه للعمره والكلام ده حاجه اساسيه. يعني ممكن بقى اشيل شهر العسل اللي انت بتقول عليه، ممكن شهر العسل اللي شال بدل ما اروح شهر او اطلع اجيبها هنا